أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهاتنا عن أهم النقاط لتعلم اللغة العربية. معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية باللهجة السورية المحكية. كتير بتسمعوا من العرب وقت عم تحكوا إنه هاي الكلمة مو هيك بنستخدمها، هاي الجملة استخدامها غلط، أو بتحسوا إنه في كتير مفردات وأمثال شعبية ما عم تفهموها لما تتفرجوا على مسلسل أو فيلم. وقت تكونوا مع رفقاتكن العرب ويبلشوا يحكوا بين بعضهم، بيكون في صعوبة بفهم كامل النقاش أو الحوار يلي عم يدور بيناتهم، والسبب واحد، وهو عدم استخدام المصادر الصح لتعلم اللغة العربية. بواحد من الفيديوهات السابقة ذكرت لكم إنه ما تستخدموا كتب اللغة العربية كمصدر لتعلم اللغة. طيب شو الحل البديل لنتعلم اللغة العربية؟ شو هي المصادر الصح يلي فعلا رح تساعدنا؟ المصدر الأفضل لتعلم اللغة هو مثلا إنكم تشوفوا مسلسلات عربية باللهجة يلي عم تتعلموها. في حال كنتوا حابين تطوروا مهارة القراءة عندكم، لا تستخدموا الكتب المخصصة لمتعلمين اللغة العربية. اقرأوا الكتب والروايات يلي بيستعملوها العرب نفسهم ليستمتعوا. كبداية ممكن تستخدموا قصص الأطفال، وبعد فترة ممكن ترفعوا المستوى. وقت منستخدم المصادر الصح هيك بيصير التعلم ممتع ومفيد. كتير مهم اختيار الموضوع بحيث يكون ممتع لإلكم. يعني في حال بتحبوا التقنية، تشوفوا فيديوهات معمولة بطريقة احترافية على اليوتيوب من عرب بيحكوا باللهجة يلي انتو حابين تتعلموها، وهيك بتصير الفرجة ممتعة وكمان مفيدة لإلكم. وهيك وقت تعيدوا مشاهدة فيديو ممتع لإلكم رح يكون أسهل عليكم. طيب ليش مو منيح إنه الواحد يسمع للملفات الصوتية يلي بتجي مع كتب تعلم اللغة؟ لأنه باختصار هدول ممثلين، وأغلب المصطلحات والمفردات يلي عم يستخدموها نحن ما بنستخدمها بحياتنا اليومية. يعني بالمختصر هيك بتكونوا عم تضروا حالكم وما عم تتعلموا شي مفيد. فيكن تتابعوا هاي الفيديوهات يلي أنا عم بعملها هلأ، لأني عم بحكي فيها بطريقة طبيعية، وعم استخدم جمل مفردات سورية بنستخدمها بحياتنا اليومية. هذا الفيديو كان للنقطة السادسة، حكينا فيها إنه تستخدموا المصادر الصح لتعلم اللغة العربية ليكون التعلم أمتع وأسهل. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا لايك وشير، واستنوني بالفيديو الجاي.